ويلهم داعش اليوم احرق الجو حرق. شبيك يا داعش؟ هذا صوت السبلت انفجار. يا معودة، هذا سبلت الثالث يعطل. غير انت مچلب بهاي النوعية على مود رخيصة. اكو زين؟ قلي لي بس لا تقولي لي مبرد ام ثلج. جرب اواكس. شنو هذا، مرهم مفاصل؟ اي والله ظهري هاي الايام جاي طقطق. لا، اواكس ماركة اصلية من شركة نسيم الغربية للتجارة العامة المحدودة، والموزع الحصري لأجهزة التبريد المنزلية والتجارية. يا الله كلش حلو، بس وين العنوان؟ ولا تقولي لي برا البصرة. مو خارج البصرة، بالبصرة وبالمركز. العنوان السيمار مقابل جامع المعرفي، واكو وكلاء منتشرين بالمحافظات الجنوبية. اقول لك زين، نسيت اسالك شنو مواصفات مالته؟ ومواصفاته تنظيف ذاتي وهدوء اكبر وتيار اقل ودفع هواء اكثر، والضاغط ياباني توشيبا وسانيو. الضاغط ما شرطه مو؟ يعني اصلي ودرجة اولى، وموجود بمختلف الاحجام والموديلات من 3 ارباع ل8 طن. كلش ذهب. اقول لك انطيني ارقام التليفونات حتى اروح لهم واخابر لهم. ارقام تليفوناتهم 07709 #0752و07705637832. راح اشتري اواكس حتى تشبعين نوم انتو.